أصدرت منظمة الصحة العالمية بيانا توضيحيا بشأن أدوية سعال الأطفال المتسببة في وفاة 300 طفل حول العالم خلال الشهور الخمسة الماضية بسبب تلوثها بمواد كيميائية سامة. حتى نوقف على هذا الخبر ونتكلم عنه بتفاصيل أكثر، ينضم لنا عبر الهاتف الدكتور سليم الشهري، استشاري أمراض الحساسية والمناعة والربو. أهلا وسهلا بك دكتور. في البداية دكتور كلمنا إيش هي هذه الأدوية تحديدا اللي طلع عليها هذا الخبر، وإيش حقيقة تسببها في وفيات لأطفال حول العالم؟ أهلا وسهلا فيكم أهلا وسهلا. وأهلا بالسادة والسيدات المشاهدين والمشاهدات. بداية لنؤكد أنه ولله الحمد نحن في المملكة ممثلة في هيئة الغذاء والدواء نستخدم دائما التحاليل للعينات المختلفة من الأدوية المنتجة بصورة دورية. لذلك من المهم جدا أن نعلم أن جميع الأدوية المصرحة في المملكة العربية السعودية والتي تمر عن طريق هيئة الغذاء والدواء لها ضوابط ومعايير ومحاذير تراعي بيان التركيب الدوائي بالتفصيل. هذه الأدوية التي استخدمت في بعض الدول كانت في أماكن تصنيع مغشوشة أو مجهولة المصدر، ولذلك من هذا المنبر أنا أحذر الجميع من الحذر من استخدام أو شراء بعض الأدوية عن طريق المواقع مجهولة المصدر، سواء عن طريق السوشيال ميديا أو غير ذلك، أو طلب أو أخذ بعض الأدوية بدون صرف وصفة طبية أو العرض على الطبيب المختص. هذه الأدوية كما قدمت سالفا أنها تم تصنيعها في أماكن غير معلومة المصدر، في أماكن مجهولة المصدر ومغشوشة في مصانع خارج نطاق الدول النظام. سببت نعم في وفاة أكثر من 300 طفل بعد تناولها، خصوصا أن أغلبهم كان دون سن السنة الخامسة. كانت هذه المصانع بعضها في الهند وبعضها في اندونيسيا، ولذلك من المهم جدا التركيز على أن الأشخاص المسافرين إلى هذه الدول يجب أن يحذروا من استخدام بعض الأدوية من غير وصفة طبية تقدم من طبيب مختص. لكن في السعودية ولله الحمد كل الأدوية المصرحة، كل الأدوية التي تباع في الصيدليات هي تمر عن طريق فتح من هيئة الغذاء والدواء، ولذلك كل التركيب الدوائي والمواد المستخدمة في التركيب الدوائي واضحة ومعروفة لدى الجميع. بل إن هيئة الغذاء والدواء تعمل مراجعات دورية لبعض الأدوية الموجودة في السوق وتمنحها وتسحبها بعد اكتشاف أن بعض المركبات الدوائية أو بعض المركبات داخل الدواء قد تسبب بعض الأعراض الجانبية. طيب دكتور، خليني أسألك سؤال مهم جدا يمكن على لسان كثير من الأمهات. أدوية السعال بشكل عام الآن، حتى الأدوية المصرحة والموجودة الآن في المملكة، هل لها أي أثار؟ يعني هل تعتبر هي خيار آمن وجيد لاستخدامها لسعال الأطفال، أو هناك خيارات أفضل وتكون هي آخر خيار؟ جميل جدا، طبعا سؤال مهم. دائما أنا أقول أن حتى أدوية أو مهدئات السعال التي نستخدمها والتي موجودة في الصيدليات ومصرح لا أحبذ استخدامها أبدا. لابد نعرف أن السعال والكحة الموجودة عند الأطفال هي مجرد عرض تشترك فيه بعض الأمراض، ليس مرض حتى نقوم بإيقاف هذا السعال. لا، لابد أن نبحث عن المصدر، ما هو سبب هذا السعال. هناك مجموعة من الأمراض الكثيرة مثلا الالتهاب الرئوي البكتيري، مثل حساسية القصبات الهوائية، مثل حساسية الجيوب الأنفية، كذلك حتى الارتجاع المريئي بسبب إفرازات المعدة التي تسبب الارتجاع المريئي قد تسبب سعال. إذن من المهم جدا أن نركز على ما هو سبب السعال.
ليتم علاجه. بعد ذلك بشكل تدريجي راح تخف حدة السعال، ولكن ليس من المنطقي أن نذهب إلى العرض ونحاول يعني نهدي هذا العرض دون معرفة السبب. حتى ولو كان بعض أدوية مهدئات السعال الموجودة في الصيدليات والمصرحة يعني ليس لها ضرر واضح، إلا أنني لا أحبذ استخدامها. ليش؟ حتى نصل إلى التشخيص المطلوب، حتى نصل إلى ما هو السبب الذي قد يسبب هذا السؤال. طيب أو خلينا ما هو المرض نتكلم الذي يسبب هذا السؤال. دكتور عن بعض الاستخدامات الخاطئة لبعض المهدئات أو حتى مضادات الهستامين. في بعض الأمهات الله يهديهم يستعملوا الهستامين أو مضادات الهستامين حتى الطفل ينام، يهدى وينام في الطيارات وفي غيرها إذا كانت في رحلات طويلة. إيش هي كمان الممارسات الخاطئة اللي بيعملوها أولياء الأمور تجاه أطفالهم الصغار والرضع؟ جميل. يعطيك العافية. طبعا لابد نعرف أنه والله مهدئات السعال أو حتى مضادات الهستامين كلها هي يعني قد تهدي الأعراض بشكل مؤقت، لكن لا نصل إلى علاج المسبب الرئيسي أو ما هو سبب الأعراض هذه التي نشأت عند الطفل. لذلك من المهم جدا أن نركز على هذه الأسباب بعيدا عن تناول أو حتى إعطاء الأطفال مثلا مهدئات السعال أو حتى مضادات الهستامين التي قد تخفف الأعراض ولكنها لا تعالج المشكلة الرئيسية. من الجيد أن نعرض هؤلاء الأطفال على الأطباء المختصين لأخذ التاريخ المرضي المفصل، كذلك الفحص السريري المتكامل، لنصل إلى العلاج المطلوب والذي بدوره قد يخفف هذه الأعراض تمام، أو قد يعني يقضي على هذه الأعراض تماما، بدلا من أن نستخدم العلاجات المهدئة لهذه الأعراض. لذلك تعتبر من الممارسات الخاطئة أن نقوم باستخدام المهدئات للأعراض دون الوصول إلى الأسباب الرئيسية التي تسبب هذه الأعراض. طيب دكتور سليم، كثير من الأمهات تلجأ إلى الأعشاب، وصفات أمها وصفات جدتها، يمكن يسمعوا توجيهك الآن يقول لك خلاص احنا نبعد عن الأدوية المصنعة وخلينا في الطبيعي، شربوا أعشاب، شربوا وما شابه أأمن. إيش رسالتك لهذا التوجه؟ جميل. طبعا لابد أن نعرف أن مكونات أي دواء يعطى للطفل لابد أن تكون آمنة. يعني أقرب دليل ما حصل هذه الأيام خلال الفترات الماضية أو خلال الخمسة الأشهر الماضية من استخدام بعض الأدوية والتي قد تكون سهلة وبسيطة جدا في نظر الآباء والأمهات، مثل مهدئات السعال التي تم استخدامها في دول أخرى قضت على أطفال، حتى سببت في وفاة مجموعة من الأطفال. من المهم جدا من المهم جدا أن نعلم تركيبة أي دواء نعطيه لأطفالنا. يعني حرفيا لابد أن يكون الدواء معلوم كل التركيبات التي داخله حتى نعطيه الطفل ونحن بأمان ونحن مطمئنين. نعم. لذلك كثير من الأدوية التي تحتوي على الأعشاب قد تحتوي على بعض المركبات لا نعرفها. صحيح. قد يكون الدواء كاملا مصدور يعني مجهول المصدر، فلا نعرف ما هو مكوناته. ولذلك من المهم جدا الابتعاد عن بعض الأدوية التي قد تسبب أي مشاكل أو أي أعراض جانبية للأطفال قد نندم عليها لاحقا. إذا بعض الأدوية المصرح بها خصوصا بعد زيارة الطبيب والكشف السريري الذي يصل إلى المشكلة الرئيسية بدلا من علاج العرض مهم جدا. تعليق أخير من ناحية مهدئات السعال أو علاجات السعال التي قد توجد حتى مصرحة في الصيدليات وبوصفات طبية. دائما أقول أن السعال هو ردة فعل لوجود
بعض الافرازات سواء كانت في البلعوم او في القصبات الهوائيه او في الشعب الهوائيه كما نقول. هذه الافرازات من المهم جدا ان تخرج مع السعال. نعم. طيب احيانا قد يكون من الخطا ان نعطي مهدئات السعال فتبقى هذه الافرازات داخل البلعوم، داخل القصبات، داخل الشعب الهوائيه، وهذه قد تكون ممارسه خاطئه منا. بالعكس، نعم، من المفترض ان تخرج هذه الافرازات عن طريق السعال. نعم. يعني صراحة دكتور سليم، يعني احنا تحدثنا عن اكيد تحدي يشهده وشهد عليه جميع الامهات اللي مروا في هذه الحالة. شكرا جزيلا لتواجدك معنا وشكرا على هذا الموضوع. بهذه الفقرة مشاهدينا نكون وصلنا الى ختام حلقتنا اليوم، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا معنا. شكرا رؤى على هذه الحلقة. نراكم غدا في حلقة جديدة، في امان الله.